مرحبا حبايبي، راح اقول لكم فد معلومة ومن مصدر. تدرون كاظم الساهر كان موجود قبل افتتاح خليجي 25 بيوم، كان موجود واجى للبصرة، وكان في ضيافة السيد أسعد العيداني محافظ البصرة، وكان من المتفق أنه يقدم يعني أغنية جلجامش أو أوبريت جلجامش اللي طولها 20 دقيقة، ويسبقها شعر بصوت كريم العراقي. هذا كان المتفق، وإجا كاظم الساهر. لكن يعني وكما يقول المصدر أنه هنالك خلل في الاتفاق من قبل الاتحاد العراقي لكرة القدم، ما رادوا أنه قصيدة كريم العراقي يعني تكون ضمن الافتتاحية. فبموقف من كاظم الساهر قال لهم أنا إذا ما أشارك، يعني لأنه خليته بالاتفاق. زين، وهذا الكلام يوم 5 بالشهر، يعني يوم الخميس. فرجع إلى الإمارات يعني بعد أن تناول الغداء مع السيد أسعد العيداني محافظ البصرة، ويعني كان متفق أنه يجي كاظم، لكن لأنه صار خلل بالاتفاق يعني من قبل الاتحاد العراقي لكرة القدم على مود أنه قصيدة الشاعر الكبير كريم العراقي، فرجع كاظم الساهر، ولا هو كان موجود بالبصرة، وكان من المؤمل يعني أنه يكون الافتتاح يعني وراقي جدا الافتتاح، لكن لو كان كاظم شوية يكون أكثر. هاي الحقيقة ومن مصدر. تحياتي لكم.